اليوم سامحوني في عنا مليون قصة عم بلطف ومخي ما عم بجمع. المهم اليوم فايقة ورايقة، بس ماني كنت رايقة على موضوع واحد، عن الفيديو صراحة. امبارح كان بدي صوره بس اهلي اجوا لعندي زيارة فتلبكت. اجوا اهلي واجوا اجوا اجى الكل. انا كتبت على ال group قلت تعالوا لعندي، ما توقعت انه كل العيلة تسمع والكل يجي بنفس الوقت. فتوزعنا، حدا قعد على الارض، حدا قعد على الكنباي، حدا قعد، الحمد لله عنا كنباي. المهم فما قدرت اصور الفيديو امبارحة، so قلت اليوم قمت الصبح جهزت وعملت وهيك وهيك وهيك، بس ضلوا كل عامل يدخل عامل يطلع، عامل يدخل عامل يطلع، اظافري هيك اكلتهم بس هلا حروح شيلهم. المهم فقلت مالي غير بيتنا، بيت ماما، اروح على بيت اهلي. فرايحة اصور لكم اياه هنيك بغرفتي. وكمان ماما طبخة ملفوف، وانا ما بقدر ما اروح اكل ملفوف، صراحة كمان اكل ملفوف. بس اليوم حاسة في اجواء صيفية extra، ليش ما بعرف، بس الالوان هاي صايرة هيك عم تاخذ علي اخر اسبوع. ولا هاي القصة انه الواحد بحلو بعد الزواج، هي حقيقية ولا هل هي وهم؟ البيت صايرة ورشة، so بدنا تقريبا شوي، تقريبا اسبوعين، مو شوي يعني، لسه عم ننقل، لسه في اغراض، بس الصالون تقريبا جهز. بس في غرفة لبسي، كم شغلة بالمطبخ، هالقصص. يعني تقريبا بدنا اسبوعين فيكم تقولوا لحتى فعلا انه نستقر بالبيت. بس هلا في مليون قصة وعامل داخل عامل طالع، الله يعطيهم الف عافية يا رب. يعني بالعكس، بس انا قلت اطلع لحتى اقدر اصور واحكي معكم وشوف، منا بروح بشوف اهلي، بشوف كاظم، بروح اشوف جلال كمان. Yeah. وصلت. افتح الطريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. انا ما بدق الجرس، انا بس بدخل لانه البيت هاد بيتي. Hi mommy. Hi روحي. Miss you mommy. في اجواء الا وانا معاك، في اجواء خطيره بالبيت ماما عملتهم. شوفوا، wow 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 wow، ماما عم تعمل لي ملفوف. ماما بصير اخذ صحن لجوزي؟ بده جوزك ملفوف. هو اللي يجي ياكل هون. هو قال بده صحن لانه هو عم بيشتغل بالبيت مع العمال. والله؟ ايه والله، الله يعطيهم العافيه. الطنجرة شلون كنت ابعت الطنجرة. Guys ماما قال جوزتكم وما خلصت منكم. حدا هيك بحكي مع بنته المتجوزة، امي صار لها اسبوع طبخة ما بعرف غير اعمل اندومي. المهم اول يعني عم اقول اول طبخة رح اتعلم اعملها هي الملفوف، واول طبخة رح اعملها بالبيت هي الملفوف، لانه انا بحب الملفوف وأوسي بحب الملفوف، هي هي طبختنا المفضلة. بس ملفوف اللي بياكلوا أوسي غير ملفوفنا. هن ما بيعملوا بدبس بندورة، بحطوه بال شو اسمه؟ بحطوا يعني عادي. ما بحطوا دبس بندورة. ايه بس انا بحب كثير دبس البندورة، وبحبها تكون مالحة وفيها طعم كثير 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 كثير. كثير. يعودك على ملفوف عنده يا انت بدك لا هو بحب هاد اللي بس بنعمله. بما انه Günaydın. هلا والله يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. صحيح مقصرين بالسناب، بس وين المشكلة؟ انه كل وقتنا عم يكون بالبيت لنحضر لنجهز، وحابين لما نصور لكم البيت يكون كل شيء جاهز، لانه يعني ما بدي اورجيكم زاوية كل سمو خالصة بعدين. المهم فالامور تحدث مثل ما عم لكم كل يوم على السناب شات. على كل، انتم كيفكم؟ شو اخباركم؟ والله عم نحاول قد ما نقدر شارككم، بس مثل ما عم لكم معظم الوقت عم بيكون بالبيت، وبالبيت صعب جدا التصوير كثير لحد ما يخلص. ما توقع.